كلها. شو هاي حبيبتي؟ وين رايحة؟ فلة. لوين فلة؟ يعني تركت لك البيت وفلة. أنا شو عملت لك؟ أنت بتعرفيني أنا بس أزعل بصير بدي. ما رح تستفرغ، خلص بقى، يا عيب الشوم عليك، ما تخيلتك تعمل هيك. شو؟ هيدا لمين؟ هيدا اللي لقيته بجيبة جاكيتك لمين؟ ما رح تستفرغ، بدك تقلي لمين ولا بفل؟ لمين؟ هيدا السليب. ليه عم تتنطق؟ ما عم اقول لك القصة، خليني كفيها بس. لك خلص خلص زيح. ما رح تستفرغ حسين، ما رح تستفرغ، قلنا 10 سنين هيك، بدك تخبرني هيدا لمين ولا بفل وخلص. هي هيدا السليب منه الي. بعرف انه منه الك، بعرف انت بتلبس بوكسر ما بتلبس string. مزبوط، ما عم اقول لك منه الي. نسي ال string. نسيته. هلا مين؟ ما تستفرغ، ما تستفرغ قبل ما تقلي هاي لمين اللي لقيتها بجيبة الجاكيت. السليب والستيان بينلبسوا مع بعض. بعرف انهم بينلبسوا مع بعض. زيح زيح، ما تتركيني بموت بلاكي. عن جد انت واحد كذاب. خلص حسين خلص، نتعالج نفسيا. بدك اكثر من علاج. زيح زيح. منيح اللي لقت الستيان والسليب، لو تفتش بتاني جيبي كانت لقت هاي. وينك يا هبه؟